السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. معاكم اسلام زايد، والنهارده هكون معانا تجربة جميلة عملناها في شرم الشيخ. المكان اللي احنا هنتكلم عليه النهارده هو اسمه سوهو سكوير، وده يعتبر من اشهر الاماكن الموجودة هناك في شرم الشيخ. يعني هو لو احنا بصينا للاماكن اللي هي بتاع المشهورة هناك، هتلاقي اول حاجة خليج نعمة، تاني حاجة اللي هو السوق القديم، تالت حاجة اللي هو سوهو سكوير. والحمد لله احنا عاملين لكم فيديوهات على كل مكان من دولت بالتفصيل بكل المميزات الموجودة هناك. بالنسبة لسو سكوير، في بصراحة في كافة المميزات اللي انتوا عايزينها. اولا في هناك غير المحلات اللي هي بتاعة الشوبينج، في هناك اشهر الكافيهات اللي موجودة هناك في شرم الشيخ. طبعا في هناك النافورة الراقصة، ودي من اشهر العلامات المعروفة جدا في شرم الشيخ. يعني انت اي حد تقول له مثلا عايز اروح النافورة الراقصة، كله عارف ان ده مش موجود غير في سو سكوير بس. ده غير كده في هناك طبعا استعراضات اللي بتتحصل مثلا بالجيتار او زي ما بنشوفها كده على اليوتيوب. واللي هناك برضو في كافي من اشهر الكافيهات الموجوده هناك في شرم الشيخ، اللي بيكون مسؤول عن عمل الحفلات والعروض اللي موجوده هناك على المسرح. وطبعا اغلب الاماكن اللي هي اللي بيكون عليها حفلات او حاجه زي كده، بيكون الشو بيبدا من الساعه 10 لحد الساعه 12. ودي معلومه ممكن يكون ناس كتير ما تعرفهاش. الى جانب كده في هناك برضو اشهر المطاعم اللي انتم محتاجينها. في سوبر ماركت لو انتم عايزين تشتروا اي حاجه، والسعر بتاعه يعتبر زي الاسعار اللي عندنا في القاهره، بفرق حاجات بسيطه قوي. في هناك طبعا من اشهر الفنادق الموجوده، واللي يعتبر سو سكوير ده يعتبر اصلا قريب جدا من فندق السلام، سواء كان الامامي او الرياضي. قريب من فندق سافوي. اصلا فندق سافوي ده موجود في قلب سو سكوير. في هناك مدينه التلج، بيكون سعر الفرد بيكون عامل تقريبا 550، وليك مشروب فري. في هناك برضو المحلات اللي هي بتاعه الملابس اللي قلت لحضرتكم عليها. في كافة الماركات بتاعه الملابس الرياضية بتاعه اكتيفز، بتاعه بوما، في كل الشركات اللي هناك كلها موجودة هناك في سوهو. وفي هناك اشهر محل ايس كريم معروف هناك في شرم الشيخ، موجود هناك في سوهو، هتلاقيه جنب النافورة الراقصة على طول. طبعا بالاضافه لكده ان في برضه اماكن هناك لالعاب اللي هي ال 9 دي بتاعه الفي ار. وفي برضه هناك زي ما قلت لكم في برضه محلات اللي هي بتاعه اللبس والاكسسوارات، وكافه الحاجات اللي انتوا حابين تشتروها. طبعا انا حبيت ان انا اصور لكم السوق كله بالكامل بكل التفاصيل اللي فيه. ولو حابين تستفسروا عن اي حاجه فيه ممكن تكتبوا لي في الكومنتات. هسيبكم دلوقتي مع الفيديو وتستمتعوا بسوهو سكوير. ولو في اي حاجه ممكن تتواصلوا معايا. ما تنسوش الاشتراك في القناه وعمل لايك وشير للفيديو، وتابعوا عروض شركه اسلام زي الترافل، سواء كانت على قناه اليوتيوب او على صفحه الرحلات. وشكرا جدا ليكم مره تانية.
شكرا جدا. تصورنا صوره؟ طبعا. بصوا دي البوابه الثانيه، احنا يعتبر كنا داخلين من باب، ده الباب الاولاني او الباب المعروف ان بالنسبه للناس اللي جايه من طريق السلام او طريق هوليود. الباب اللي احنا اللي قدامكم ده اللي بيكون من ناحيه فندق السلام، ومن ناحيه السلام السكن الرياضي او الامامي او الفنادق الموجوده هناك. طبعا احنا بنعمل دلوقتي جوله بالنسبه للمكان نفسه علشان نعرف السوق الموجود هنا بالنسبه لسوق سكوير. ده المكان الخاص بالنسبه للحمامات عشان برضو الناس لو بتسال عليه. تعالوا اقعد. دي مدينة التلج اللي موجودة هنا بالنسبة لشرم الشيخ. بصوا المكان اللي احنا فيه ده اسمه مدينة التلج، تمام. الفرد هنا بيكون عامل 530. طبعا زي ما انتم شايفين المكان بتحسسك ان انت بجد في تلج. ده الفيديو موضح ليه. فندق سافوي